السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello boys and girls, how are you today? يا رب تكونوا بخير. We will study today Unit 1, Lesson 1, Primary 3 Connect. Unit 2, What's the matter? What's the matter? What's the matter؟ يعني ايه؟ ما الأمر؟ مما تشكو؟ مالك؟ هتشوف حد البيكتشر look at the picture، بص للصورة هتلاقي قاعدة ايه tired، تعبانة وحزينة. فهتقول لها ايه لما تلاقي اي حد كده من اصحابك، من اي حد تعبان، من بابا وماما، من اي حد من اخواتك، تقول له مالك على طول. What's the matter؟ ما الأمر؟ اوكي، يعني مما تشكو. طيب نقلب ليسون 1. الفوكابلري. هو ممكن يكون عنده ايه؟ بيشتكي من ايه؟ ممكن يكون عنده ايه؟ صداع، حمى اللي هي السخونة ايه الشديدة اهو، حاطط الترمومتر بقه اهو. عندها برد، كحة، اوكي، مريض خلاص. فياخد ايه عشان يصحى يا ولاد يا بويز يا جيرلز؟ الميديسين. خلاص احنا بعد الشر عليكم كلكم ان شاء الله. فاحنا هنعرف بس الكلمات دي. لما اقول لحد واتس ذا ماتر ممكن يقول لي ايه؟ اي هاف ايه؟ انا عندي ايه؟ بستخدم الفيرب هاف. لما اقول انا عيان عندي كذا اقول اي هاف. صداع يعني هيديك. حمى اللي هي السخونة الشديدة قوي، fever. برد cold. كحة cough. الجي اتش بتتنطق فا. خلاص ماشي boys and girls، عشان نعرف ايه ننطق الكلمة صح. كحة كل ده معناه ان هو ايه؟ مريض مريض يعني ايه؟ sick. طيب علشان ابقى اصحى وابقى كويس وما بقاش عيان وما بقاش ايه مريض، اخد ايه؟ medicine الدواء. اوكي، repeat after me another time. هنقرا الكلمات تاني. headache صداع headache. fever حمى. cold برد. كحة. sick مريض. medicine دواء. another time. headache, fever, cold, cough, sick, medicine. اوكي، هنا في البيج اللي قصادها let's read and role play. نخلي الولاد يتعودوا ان هم reading يقروا. اوكي، وحتى ان شاء الله نعمل الايه، نمثل الدور، نلعب الدور رول بلاي. هنا وهاني بيسألوا باباهم، شافوه حاطط ايده على ايه؟ على دماغه، يبقى عنده ايه؟ صداع هيديك. داد، هنا بتقول له داد are you okay؟ هل انت بخير؟ راح قال لها no I feel sick. لا انا اشعر ان انا ايه؟ مريض. راح هنا قال له what's the matter؟ ما الامر؟ مالك يا بابا؟ فيك ايه؟ حاسس بايه؟ قال له ايه؟ I have a headache. اوكي، يعني انا عندي ايه؟ صداع. نمبر 5. can I get you anything؟ هنا بتقول له can. اما ابدا بكان يا جيرلز and boys ده سؤال بمعنى question، بمعنى هل. can I get you anything؟ هل اجيب لك اي شيء؟ قال لها ايه؟ yes please. a glass of water and my medicine. a glass of water and my medicine يعني كوباية مية والعلاج بتاعي. راح يعني قال له ايه؟ sure بالتأكيد. طبعا انا لو الاقي حد تعبان يا boys and girls لازم اعرض عليه المساعدة، صح ولا غلط؟ هنا can I get you anything؟ لا yes please a glass of water and my medicine sure. اوكي، البيج اللي بعدها هنا في الكلمات اهي اللي قريناها في conversation اللي بين هنا وهاني وداد وباباهم. واتس ذا ماتر؟ ما الامر؟ جيت يعني يحضر او يحصل على anything، وقلت اتش بتتنطق ثا. anything يعني اي شيء. glass كوب. sure بالتأكيد. I don't feel well لا اشعر اني على ما يرام. because لأن بيجي بعديها السبب. انت مريض ليه؟ علشان انا عندي مثلا برد وكحة حمى. اوكي، some يعني بعض. what's the matter؟ I feel sick. ده عندكم choose. I want a glass of water and some ايه؟ لا عايز كوباية مية وعايز الايه؟ الميديسن. اوكي، I not a cold. الverb have
بيجي بقى لو انا عايزة ايه اقول انا عندي كذا، اقول I have a cold, I have a fever, I have a cough. اوكي. البيج اللي بعدها هي ما الامر. asking about someone's health، السؤال عن صحة شخص ما، اقول له ايه what's the matter، مالك، ما الامر. بقول ايه I am sick، انا مريض، because لانني I have a headache، لاني عندي ايه صداع. طب offering help، اعرض المساعدة على حد. to someone feeling ill، شايف حد ill تعبان، ill يعني sick برضو مريض. يعني كلمة ill هي sick يعني مريض. اوكي boys and girls مركزين. اما اعرض على حد اقول لهم ايه can I get you anything، هل احضر لك شيء ما. لو انا عايزاه يجيب لي حاجه طبعا عشان انا تعبان، اقول له ايه، هو يرد يقول ايه yes please a glass of water and my medicine، ياخد العلاج عشان الصداع ايه يروح. طبعا ان شاء الله نحفظ الكلمات دي ونحاول ايه نخلي البويز والجيرلز يقروا reading. وان شاء الله ايه الدرس يبقى سهل، ده lesson 1 ودي الاكتيفيتيز on lesson 1. الفيديو القادم ان شاء الله قبل ما ابدا على lesson 2 هكون عامله exercises on lesson 1. وبالتوفيق ان شاء الله مع مس شيماء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جود باي. ولو أول مرة إن شاء الله تشوفوا القناة، ما تنسوش اشتراك وسبسكرايب ولايك وشير، وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله. جود باي.